نوبات ديجافو المفاجئة وإحساسك المسبق بالكوارث أو ما يسمى الحدس ليست مجرد أوهام نفسية عابرة، بل هي بيانات راديوية التقطها حمضك النووي من خطوط زمنية موازية حذرتك قبل وقوع الحدث. ملف الوعي المسبق الكارثي وشبكة إنذار الدماغ المهمل تكشف فهارس معهد الموجة الكمية بالدارك ويب بالتوازي مع أبحاث الحمض النووي المهمل جانك DNA لعام 2026 أن ظاهرة الاستبصار Precognition هي استقبال حقيقي لإشارات ترددية قادمة من أبعاد موازية DEM-X. التسريبات تثبت أن الدماغ البشري يلتقط موجة الكارثة قبل تجسدها المادي بدقائق. الحيوانات كمثال خام لا يزالون يحتفظون بهذه الخاصية، لكن مصفوفة التحكم تبث فوراً كود مسح فوتوني كهرومغناطيسي عبر الأقمار الصناعية لتشويش الأنابيب العصبية وإقناع الإنسان بأن ما شعر به مجرد خيال لا قيمة له. لكن سوفت وير الحماية الخاص بك مبرمج على التخزين التلقائي، فالإنصات الواعي للحدس الفطري وتصفير التشتت الرقمي يقوي أنتنات الحمض النووي لديك. عندما تثق في إشارات جسدك الداخلية، يتجاوز معالجك العصبي شفرات التشويش الخارجي، مما يمنحك بصيرة استباقية خارقة تقرأ بها ممرات الأحداث وتتجنب مصائد المنظومة المصنوعة مسبقاً. الأبعاد الموازية DEM-X تشبه سيرفرات النسخ الاحتياطي باك أب سيرفرز في الأنظمة الضخمة، حيث تسير اللعبة في عدة ممرات احتمالية في نفس الوقت لتجربة الأكواد، ودماغك يلتقط بيانات السيرفر الأسرع قبل تحديث السيرفر الرئيسي. حمضك النووي يلتقط داتا المستقبل المشحونة. ملف الوعي المسبق يكشف أكواد المسح الفوتوني للأقمار الصناعية، ويؤكد أن إيمانك بحدسك الفطري الليلة هو الدرع الكوانتي لكسر برمجيات التعمية. بكلمة واحدة، كم مرة أنقذك حدسك المفاجئ من مسار خطير في لحظتها الأخيرة؟ للمزيد علق بتم.